الله أكبر والعزة لله. والعزة لله. الله أكبر. هذا رشاش موزع رمل. جاهزين لي الدروع. خلها عندك تجي لا جاب حسن. لواء بشائر النصر مع بدر في منطقة مو حسن، ونحن نحاصر مطار دير الزور العسكري ونضرب المسمكة، هي معقل الشبيحة في المطار. الله أكبر. الله أكبر. هاي نهايتهم والله، هاي نهايتهم. روح روح يا عم. أبطال لواء بشائر النصر التابعة لجبهة الأصالة والتنمية مع كتيبة بدر وباقي كتائب القيادة المشتركة تهاجم حاجز المسمكة في مطار دير الزور. الله أكبر، الله أكبر. بإذن الله، بإذن الله نصر قريب بإذن الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. هاي الرجل أبو حسن.